السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده مش جايه اعمل معاكم وصفه ولا حاجه. النهارده انا قررت، ويا ريت تقولوا لي القرار ده صح ولا لا. ان شاء الله كل ما هجرب منتج ويعجبني باذن الله هنزل لكم ريفيو عنه على القناه هنا، علشان ان شاء الله كلنا نستفاد من بعض. ولو في حد فيكم برضو جرب حاجه يا ريت يكتب لي في الكومنتات، وممكن ان انا برضو اعمل عليها ريفيو كلنا نستفاد من بعض. انا جايبه لكم النهارده الاسدال ده مصنع عامل اسدال حلو قوي قوي، خامته حلوه جدا جدا. هي فيسكوز مستورد. حلو، اشكاله حلوه جدا جدا ومريح قوي في اللبس. انا جبت منه واستخدمته وغسلته. هو المصنع بصراحة عامل حسابه في الكشاشين، يعني انت اكيد عارفة وعندك المعلومة ان قماش الفسكوس بيكش. هو فعلا بيكش في الطول بس شوية، لكن الاسدال بيجيلك طويل جدا جدا، بحيث ان هو لو كش يديك المقاس المظبوط بتاعك. هو بيلبس من 60 كيلو لحد 120 كيلو، 110 كيلو مرتاح قوي. والطول 170 سنتي، هيبقى حلو جدا. فانا هسيبكم بقى تتفرجوا على الصور وعلى الموديلات اللي موجودة، وكمان اخر الفيديو في تصوير كده على الطبيعة علشان تشوفوه على الطبيعة شكله عامل ازاي. وانا حاطه لكم رقم الواتس اللي ممكن تتواصلوا عليه لو يعني عجبكم المنتج وعايزين تطلبوا. وفي كمان ريفيوهات من الناس اللي خدت من الاسدال وشكرت فيه جدا. لو حد طلبه واستخدمه واشتراه يعني وعجبه، يا ريت يكتب في كومنتات علشان يشجع الباقي المتابعين. وزي ما قلت لكم عايزه رايكم في ان انا كل ما اشتري منتج ويعجبني ويبقى عن تجربه شخصيه ان انا انزله لكم هنا على القناه. لان احنا طبعا عيله واحده، وانا بعتبركم اخواتي مش مجرد متابعين والله. فان شاء الله نستفاد من بعض من كل الخبرات. اسيبكم بقى مع الريفيوهات، وكمان فيديو الطبيعه. ده كده على الطبيعة، بصوا على الموديل. الموديل دي يعني وزنها مثلا نقول 75 كيلو، فطبعا هو كبير عليها جدا، يبقى يعتبر اوفر سايز عليها. وبرضه بيلبس لحد 110 كيلو مرتاح جدا جدا. فطبعا انت لو اشتريتيه بتغسليه الاول، وبعد كده لو طلع بقى واسع طويل ممكن تظبطيه بس بعد الغسيل. مش هطول عليكم بقى، انتوا كده هتتفرجوا مع نفسكم وقولوا لي رأيكم في الكومنتات. يلا اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.